carré. بون على بالي مش غادي نهضر شغل تعقلي دايره درت فيديو على ربي وفخلي. بون نجيب الدراهم في بلاي ستور. بون انا يعني مانستاليه من الاب تربيت سي بو سجوني هكايا بما كنت واحد تشوفو تاع سيبو بدراهم والله اقسم بالله. ديجا راه ما كاينش حاجه في الفيديو تاعي ليا ماش نهضر مليح خويا ماش هضر مليح شغل طلبات تاع الزوم زامون. و هذا هو الجو. راني خادم بيرسوناج واحدة اخرى نخدم اول بيرسوناج تاعي. هناك انا يمشو بالجولد بالذهب الله يبارك نايبل توتوريال هاد. بون ديجا انا ماشي نفهمكم ماشي استاذ تاع مات اخر بيرسوناج باينه بريفيرنس نحب الكلب قطط نحبهم شويه. بون شعري شويه ديجا صعيب واش تحسب انا شعري لاقي شيرت اللي هو التريكو. بون نحب شغل هذوك هذا يشبه بايكر تحسب هذا ما لا مبطاش عندي قاعد لي مفقاش. هنايا لا كولر تاع العينين شوفوا العينين هنا هو الاحمر انا يعني مارون ديرهم مارون. الشعر لا كولر تاعو انا شعري شغل مارون رايح في الحال. هاديا بيرفكت. مرة بحب نديرو اكسسوار واحد اللي هو نواظر بدلت هادي لا كولر تاع السروال نحب السروال الكحل بصح نديرو هكايا وبال هاديك نايمة واش يسموها نورمال نورمال. فابوريتي نحب نلعب نكتب الجو. انا حنكتب الجو نحب نلعب بزاف. بون ما مشيتوش بصح راني نحب نلعبو في بلايكات اللي هو ريد ديد ريدمشن 2 اللي هو شغل الحائز على جائزة العام تاع 2018 فريمون جو شباب هايل لازم تسيو. بون ريد سباس ريد شن فوالا بون
كلش كومبلي هكذا كومبلي. باينة لازم تخيلوا المزرعة تاعكم. هنا هي مزرعة نورمال، كلش فيها نورمال سهل. كيما قلتلكم هذه مزرعة نورمال، هذه فيها بزاف الماء، هذه فيها بزاف الشجر، هذه فيها بزاف النباتات، وهذه التليفون تاعي يزلق لي. بون هنايا كيما راكم تشوفو there is plenty of good land here but beware at night the monster come out. بالعربية شغل هذه هي مزرعة مليحة باش تروح دير فيها، بصح في الليل الوحوش راح يخرجوا مع انه لي مونسترز. هذه هذه فيها بزاف الحجر، هذه بزاف الحجر. هذه bounty of the forest. ما ديروش شغل على خاطر كاين في الجلد فين نقولوا باونتي هانتر، ما ديروش في بالكم صعيدي الاخرين، صعيد الغابات. باونتي معناه بزاف، كاين زوج وقيل احسن ما عرفتي فهمتي. of the forest of تليفون الصوني تكون بلي. وهذه كما قلت لكم باونتي حسب ما عرفتي فهمتي. كاين زوج، انا زوج احسن ما عرفتي. كاين باونتي صياد الجوائز، كاين باونتي شوف بزاف الشجر كثير حفظوها. هنايا بزاف الماء، وهذه مزرعة نورمال فيها كلش نورمال، بصح مفيهاش الوحوش. بون نحب التحدي بصح هاكي خواف. سي بور سا شكون نخير ديرو شادي مادي. هيا راه شادي مادي قال لي راسي واش نخير هادي ولا هادي. الله يبارك تحت لنا وحده فيها بزاف الشر. ديجا تسحقوهم على خاطر كاين واحد الجسد شكون مكسر في البحر. in the beach كاين زوج، كاين ندوزو معاني حتى تطيح وحده بحال. ديجا كنحكو التطيح اليوتيوب حتخلص غالي. بون فارم نيم نسموها على اسم لاشين يوتيوب تاعنا. ديجا اكتشفت حاجه. لو كنت باغ اكزومبل تكتبو باغ اكزومبل عباليش فلان فارم في الكاتسين تاع البداية، تشتكي راح يقولك يعطيك اسمها، يكتب لك فلان فارم، نتايا تحت فارم وهايليك بين ما فارم، هايليك انايا فارم. هادي درتها وعجبتني الغلطة بخاطر هيك شغل لا شغل خلاص. غلطة إدريس إي كريمر. لا كتبوش فارم عادي يا إدريس إي فارم، إدريس إي جيمر فارم. لا بالكم تقولي برا الار حطيتوش منه جيمر. اوكي يا دي الار يا من عمي ار اوكي شك بطلت. إدريس إي اوكي زوج شك شلقة الشك غالي. بون هايليك دوكا حين نبداو. ما ديرش سكيب نوريكم الحكاية كيفاش. هاوليك جدي الله يرحمو الحاج تشرب دواك ديجا هذاك السيف، هذا داك السيف شباب. and for my very special
grandson. انا ماشي راح اترجم لكم بختار، انا ماشي استاذ. قول علاش الاستاذ تاعكم، انا ماشي استاذ. I want you to have this said envelope. envelope معناه رسالة، ظرف. no don't open it yet, have buttons. no listen close. قال لي ما تفتحهاش، قال لي مازال ما تفتحهاش. قرب اسمعني مليح. there will come a day when you feel crushed by the burden of modern life. شغل تعيا من الحياة تاعك. and your bright spirit will fade before growing obtins. هذه فهمتهاش. when that happen my boy you'll ready for this gift. قال لي كي طحت تعيا شغل كي طحت كرا من حياتك راح تكون وارد. no let grandpa rest. خلي جدك يرتاح. هنايا جوجا join news تريف. هذه جوجا ماركت، هذه شغل شركة طماعة نشوفها بالنسبة ليا. حبت تستولي على منطقة أثرية. شغل يا مشي هذا تاع باز قطير. هاي ليك بس تاعنا، هايليك حزنانة. جدي الله يرحمه ديش منك واش حممك يعطي دراهم. شريتك شكون تحبو، شغل نكرهو نحبو. هايديك اي ما ذاك الطابع. بون تعبس عليه هنايا. دقيقة باردون على هذيك لابيستيكا حطيتها خطر عندي انا غبا تليفون دخل لي بيستي من اللامكان. ديجا العام الجاي عند البيام. بون يكون كاتريام اني باسي الحمد لله. دار إدريس if you're reading this you must be in their need of change. اللي عزيز إدريس إذا كنت تقرأ فيها معناه نتايا حاب تقول لي بلي حاب تبدل. there's something happened to me. نفس الحاجة راح تصرات له، راح تصرات لي long ago. عندها شحال. it lost sight of what mattered most of life. كنت حاب نروح نعيش حياة تاع الصح. a real connection with the other people. كل مواصلة مع الناس تاع الصح، ماشي تاع غير مع على خاطر انا على حسب واش فهمت من الهضره تاعو. فهمت بلي جدو تاني كان يخدم في جوجا ماركت تاع كنيطات. الله يبارك الله. ناتور مع الطبيعة تانيك عند الناتور الطبيعة. so I dropped everything and moved to the place I truly belong. سي بور سا رحت بدلت حياتي ورحت حركت بلاصة شباب البزاف. if enclosed dead موت ما كيما المهم to that place. هذيك ديت ما خلطو. بون دي مفهمتهاش. my pride and joy. حب بيرسوناج تاعنا تحت تسميها. حيت تليفوني يزلق لي بزاف. إدريس ام اي جيمر. واش الشر قلنا نسيت الار بالشر. فارم لو كان حتى ثانية فارم إدريس ام اي جيمر فارم. انا تخرج لي فارم شغل زوج فارم. it's located in Stardew Valley. اسم الجو on the southern coast. زي فهمتاش. it's the perfect place to start your دي انا بلاصة شباب تحت تبدا your new life. تبدا حياتك جديدة. this was my most precious gift of all and now it's yours. I know you'll honor the family name. my boy good luck. اللي هنايا راني عارف بلي راح تشوف اسم تاع العائلة
يا وليدي وحظ موفق. لوف جريمبا ما حبيش يديك ولا مدري ديتك شي مكنش كاع نحب مكنش كاع نعطي دراهم في العيد. الله يهديه ايش هذا. بي اس معناه بيس. if Lewis is still alive say he to the old guy for me ويليام. معناه لويس بون راني حاب نقول لكم لقبو بصح ما سبويليش. قال لي اذا قعد لويس حي راك راح تصيبو to the old guy. راك رايح تصيبو شغل صاحبو قديم ويليام ويلياه خلو. المهم كملناها والناس سوف يبدأوا change now come on Nogino نستناو يا عمي. ها وليك البيش انا في البيش بس هذا البيش راح يتخسر. ديجا اللي راهو يسوقو هنايا على خاطر ملي لحقنا راح يتخسر. بصح في باب تانيك تقدر ما قدرش نقولها. ديجا راحو كتبو ستارديو فالي ويكي الاخرين في عمي جوجل وروح دخلوا ل HTTPS هنايا تخسر hello you must be إدريس. خذي روح شوال. قالت لي بونجور مسيو. قالت لي انت يا هو إدريس I am Robin the local carpenter مايور لويس. هذا هو لقب لويس. sent me here to fetch you and show you the way to your new home. He's there right now. قالت لي بلي راح بعثها مايور لويس باش تروح توريه الطريق لدار جديدة باش نعرفوها. تيد يونغ مفتش عليا think up for your arrival. فهمت. the farm right over here if you follow me. قالت لي يعني المزرعة راهي من هذا الطريق راح تتبعني. وين نمشو؟ هذه هي المزرعة تاعنا شابة. هذه هي شابة الله يبارك صراحة شابة هيدا برضو ما تبداش. This is إدريس جيمر فاهم شوف الشرط على وي عندنا بزاف باش نديرو في هاد المزرعة. عندنا شحال من حاجة نكوبيها. What's the matter? Sure it's a bit overgrown but there's some good soil internet. بغيتي فهمتاش ذات مس. قلت لي هادي بلاصة شابة باش تخدم فيها فريمون خير من سوبر ماركت ودي تحطم with a little dedication you have it cleaned up in no time. قلت لك قادر تكوبيهم في in no time شغل في لا وقت بالخف. and there we are your new home. قالت لي وانا هنايا دار جديدة. انا يحفظ مايور لويس. هذا هو مايور لويس هاد الحاج. انت نيو فورمر. انا نيو فورمر عرفك الحال ولا لا؟ تكا خرج من ظهري تشوف الشق يا حبيبتي يهدر معايا. ويلكم I am لويس مايور لويس مايور الله يبارك مايور كيما ما فقل. هذا هذا المايور بين الحمير اوف بيليكان تاون. هاد المدينة يسموها بيليكان.
You know, everyone's been asking about you. Vraiment, on a des succès. Comme يهضروا علينا. Bien, c'est bien ça. It's not every day that someone new move. And it's gets a big deal. ماشي كل يوم تحصل حاجة كيما هذيا. موت واحد. شوف يا ربي يهضر عليهم. So you're moving into your grandfather's old cottage. أنا كنت صاحبه. It's a good house, very rustic. هادي دار شابة متينة. تشد روحها. فريمون شابة مخدوم محطب. كوخ. ريستس هادي أنا راهي تضحك معايا. That's one way to put it. بون فهمتهاش. هذه مفهمتهاش. لا might be a little more up to. أنايا شغل راهو شغل تعرف. Don't listen to her Idris. She's just trying to make you disfavourable so that you buy one of her house upgrade. قالت لي ما تسمع علاش يا إدريس على خاطر راهي غيورة ولات غير. أنا هو الملك الشراي دا الدار حتى واحد ما يقرب لها. قال لي بدينا ندير عندها الأبجريد هاوس. يعني شوفوا تحقوا 10,000 تعطوا 10,000 جولد. ايه حيد ملكم تعطوهم لها بعد هي ومع 450 حطبة باش بوك تحت دير لكم الكوزينة. هضرتكمش على باش توسع لكم الدار من الداخل. هي زعفت كرهت منو. You must be tired from the long journey. You should get some rest. قال لي بلي لازم تدخل شوية كانت نهارتك طويلة لازم تريح. كما يقول لك نرجع. You ought you to explore the town a bit and introduce yourself. كيف فهمتهاش. The townspeople would appreciate that. قال لي بلي السكان تاع الطاون حين يتفاهموا هذه الحاجة حصلت لي. جاب لي ربي كاين يتفهم. I almost forgot. If you have anything to sell, just place it in this box here. I'll come by during the night to collect it. Well, good luck. هاد الصندوق. هذا هو الصندوق راح نحطو فيه حاجات ما نسحقهمش باش للبيع. عم يسدوك والله غير تحوس من الدار. انا نورمال حابسك منحشمش هنا. ديجا باش نقولكم بلا باقا يا ربي متحقمنيش على اليوتيوب. فهمتو كيفاش تزوجو تجيبو دراري اكسترا. متروحش ديرو حسابات واحد اخرى كيما هادوك اللي يقعدو يبثو في بعض الأخطار هذيك محباش. واللي يعرف روحو يدير هكايا غير يديزابوني روحو. شحال معاك الحبك يا مبدلة هادية. في تيفون لازم تعبزو على البلايص باش يروح ليها. بصح في الكومبا في الكومبا هو راح يدير روحو حتى. هادو هما بون هادية. أنا تلاقيت بزوج روبن و لويس. عندي 28. انا دوكا نسحق عندي باش نتلاقى مع 26 واحد. بديت اند هارفيست بارسنيب سهلة هذه. راح نزرع. بون شوف دوكا لازم واحد تحط نقود اللي قدام باب باش تقتل السرعة. اي فوالا اقلع. طير زيد هكذا اي فوالا طير. اي والله هذه تسحقوها ميكس الزيت. المهم باش تسحقوها
تروح ديرو هدية. عندي 15 بذرة، ندير 15. حتى 2 3 4 5 6 7 8. اي والله الكلي الفضلات يحدو كان حطها في البيع. جيب لكم على بالي حاجة مخيفة بصح جيب this time out. خمسطاش. عندي درت 15 وديجا تسحقوا يلفس. بون تسحقوا هادي باش نعطيك الحفاري. ها دكا يعني نزرعهم هنا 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 هنا. اها اها. هامليك دوكا نروح نصبرهم. لا باين تبان شغل بسيطة، بس حتى نروح ندقو في الكيف ومن بعد ساهلة. شوفو كلش جاتي غير لابيزات الأولى. شرحت فما كي حاجة راح في الفيديو تاعي، ماشي نقولكم ابوني وديرو كومونتير وديرو جيم. سي بور سا راح نقولكم هاد الخطرة ابوني وديرو كومونتير وديرو جيم. بون مازال ماش حكا حتى راح دوكا. وتاني راح اعرف على الناس. اي والله انتو ما بالي لكم تصوبش وعلاش. اي والله على خاطر الدود اكزاكتومون. وين يكون داير الدود لازم تحفرو. بيه ناخ اختك يو شابك واش ليك تفهم العربية. تحسب عليا واحد الحساب يا وفرك يا وسمك. خلاص I don't give a shit fuck you. I don't give a shit. نعم ديزابوني على خاطر باش قلتلك يرحم باباكم سيتو بلي يرحم باباكم بليز لا بليز لا بليز. Tap and hold to walk toward your finger. I don't give a shit. Let me go. Let me go. دوك لازم تعرفوا شوية على شوية أنا على الناس. ولا ما كاين شابة هاك. راني قادر نكبرها ونصغرها. الور دوكا راني راح ندخل لهنايا. بابا يرحم باباكم اللي يعرف كيفاش نحيد لابليكاسيون تاع المفتاح. يرحم باباكم يكتب لي في كومونتير كرهت كلها ليش حتى باش تعجين ببليسيتي من المكان. دوكا نبداو مع هادية مارلي. هادية تبدا باسم ابي ار. فكرني برضه توماست زي بيير اللي هو يمت واللي هو بس ابي جديد واكسيتيرا. باش تدخلوا لهاد الشنابر لازم تكونوا شغل دايرين هادية كارولين. يما بون نرجع الشمبرة تاع ابيغال الشمبرة تاع بيير وكارول. نعرف ايه نلعب. كنروح نشوف شوية شي حاجات. الأخ أعطينا something حاجة شابة. بون حاجة من هما 3. ب60 أيا مليح.
اي والله هذه جود. لا هذه هدية. هاي مليح بدينا لمفنسنا دوك 7/28. يعني حابليك أليكس، هذا يا رياضي سبورتيف. كما تشوفوا الجوكينج تعال يا تعال خشين. هذه تاع بيني بون مشاني. انا عندي خبرة تاع 5 سنين في الجو، راني لعبو. اي والله هاي ليك بيني سبناها. زيد حبس عملت تنقيب على الناس. هبدا ادخل ما تحشمش انا ما نحشمش. ادخل دار اللي حبيت. حتى اي والله فيها ايميلي مخلوقة. يا لطيف تحسب مبول. حبس ندخل للدار. احنا ما نحشموش ندخل للدار اللي حابينه. الراقي يا حيث نخرج خليها تفوت. اي والله ما كتدخل انا ما نحشمش. هذا يوليدها ما don't give a shit fuck you. بون هاد البيت تاع الطفل. هاد البيت تاع واحد السيد عنده شعر تاع دراغون بول. نعطيك نوريهولكم. استنى. I don't give a shit. I don't give a shit. استنى وين وليدي هذا هو. استنى حتى باش تشوفوا لافوتو تاعو نخلعو. زيد حبس اسم حبس. هذا مروح نتايا طبيب. عمي الطبيب هذا طبيب عارفين. ليش لابس اخرى خضراء تتنقطاك. هذوما لي زانيفرسير تاع الناس. 7 دبي 14 يوليو 15 طن 2020. هذه مصر ديال قضية لازم نخشوا على الناس مع البدية مليحة ليكم. في الجوجة ماركت بون بيش باش حب البيش تشغل. هاي ليك بون شين هابليك. هابليك شين ويخدم. هاي انت هاي مودع بتسبك. fuck you you're a motherfucker shit face. I don't give a shit. من عمرك باش تعطيهم حياة تاع بير تراهم. شين مجبور أفلورك هيبون شين انت شين تاكي. دوك حنهضر مع واحد اللي عجوز مشرك الفم. شوف مقلقنيش عاد راني حالف فيه. دوك انا نحبسو حصل كارتيها وتبقى على خير.